الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا وقدوتنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واهتدى بهديه إلى يوم الدين. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعل اجتماعنا هذا اجتماعا مرحوما، وأن يجعل تفرقنا من بعده تفرقا محفوظا معصوما، وأن لا يجعل فينا ولا معنا ولا من بيننا شقيا ولا محروما. كما نسأله سبحانه وتعالى أن يجعل هذا المجلس شاهدا لنا عنده يوم العرض الأكبر عليه. سيرة الإمام أحمد ابن محمد ابن حنبل الشيباني رحمة الله عليه، ورحلته في طلب العلم، تلك الرحلة المباركة التي توسع فيها كثيرا ليحظى بحديث النبي صلى الله عليه وسلم. هذا الإمام إمام أهل السنة الذي ثبته الله عز وجل يوم المحنة، وحفظ الله على الأمة دينها بثبات الإمام أحمد ابن حنبل رحمة الله تعالى عليه. اجتمع لهذا الإمام الكثير من الصفات الحميدة وشمائل أخلاق أصحاب محمد صلى الله عليه وسلم، وقد كان يتصف بصفات حميدة، بصفات الورع والزهد والتقى والعبادة رحمة الله عليه. كان عالما متواضعا يحرص أشد الحرص على أن يسمع ويفهم حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم. كان يرحل للاستماع لحديث النبي صلى الله عليه وسلم وليحصله. قيل أنه سمع من 120 عالما من أحاديث النبي صلى الله عليه وسلم. سافر ماشيا لطلب الحديث، وسافر راكبا، وقد كان فقيرا، ونشأ يتيما في كنف أمه رحمه الله. كان لهذا الإمام العظيم الموقف الأشهر في ثباته على القول بأن القرآن كلام الله المنزل على رسول الله صلى الله عليه وسلم، ليس بمخلوق أنزله الله على محمد صلى الله عليه وسلم. وصبر الإمام أحمد في تلك المحنة وذلك البلاء صبرا عظيما، ابتلي ابتلاء عظيما فثبته الله عز وجل. الإمام أحمد ولد سنة 164 من الهجرة في بغداد، وهو من قبيلة بني شيبان، وهي من قبائل بنو بكر ابن وائل ابن ربيعة. وجده كان واليا جهة بلاد خراسان لبني أمية، وكان والده بعيدا عنه لما ولدته أمه، فاهتمت به، ولم يدرك الإمام أحمد رحمه الله أباه إلا صغيرا، وهو من قبيلة لها مواقف مشرفة. قبيلة بنو شيبان لهم مواقف تذكر فتشكر في الإسلام وقبل الإسلام. ولم يكن للإمام أحمد رحمة الله تعالى عليه إخوة، لم يكن له إخوة، لكنه كان قريبا من عميه
عبد الله وإسحاق ابن حنبل. ونشأ الإمام أحمد كما ذكرنا في كنف أمه وهي صفية بنت عبد الملك ابن شيبان. وأحسنت هذه الأم الفاضلة تربية ولدها وفرغته لحفظ القرآن. هذه الأم الشيبانية المباركة حرصت على أن تفرغ ولدها لأن يتعلم كلام الله عز وجل ويتعلم العربية التي هي معينة له على شتى العلوم. كان يحرص الإمام أحمد رحمة الله تعالى عليه صباحا ومساء على طلب العلم، فكان يحضر في المجالس في البكور وفي الصباح، وكان إذا أتى المساء يذهب إلى الديوان الذي يشتغل فيه عمه عند الوالي. يقول الإمام أحمد رحمه الله: كنت غليم أختلف إلى الكتاب ثم إلى الديوان وأنا ابن 14 سنة. وكانت الأم الفاضلة هذه قد اشتغلت بالخياطة حتى تطعم ولدها وتفرغه لطلب العلم وتؤمن حياة ولدها. كرس الإمام أحمد رحمة الله عليه حياته لطلب حديث النبي صلى الله عليه وسلم وفرغ نفسه له. ومع انصرافه إلى العلم إلا أنه بقي على زهده وعلى ورعه وعلى تدينه وعبادته. يقول أحمد رحمة الله عليه عن بداية كتابه الحديث قال: أول ما كتبت الحديث كتبته عن أبي يوسف تلميذ أبي حنيفة، وكان قاضي قضاة بغداد. بدأ عند أبي يوسف لكنه لم يجد نفسه ميالا إلى تلك المدرسة التي تهتم بالاستنباط والاجتهاد وفيها الجدل، فلم يجد نفسه ميالا يريد أن يحصل علم الحديث، حديث النبي صلى الله عليه وسلم. وكان بداية طلبه في بغداد، وتنقل في العراق بين واسط والكوفة والبصرة، ثم خرج من العراق إلى الحجاز إلى المدينة وإلى مكة، ثم ذهب إلى اليمن رحمة الله تعالى عليه، وكتب عن علماء كل بلد. إذا سمع بعالم يحدث عن رسول الله صلى الله عليه وسلم سافر إليه رغبة فيما عنده من حديث النبي صلى الله عليه وسلم، حتى كان من حدث عنهم من شيوخه الذين روى عنهم في مسنده أكثر من 280 شيخا رحمة الله عليه. وأول ما ابتدأ في كتابة الحديث الشريف عند القاضي أبو يوسف، وكان أبو يوسف وهو يعقوب ابن إبراهيم ابن حبيب ابن كنيس، توفي في السنة 82 بعد 100 من الهجرة في عهد هارون الرشيد. وممن كتب عنهم الإمام أحمد رحمة الله عليه كتب علم الحديث الإمام وهو من الموالي الإمام الحافظ هشيم ابن بشير ابن أبي خازم السلمي، وهو مولى لبني سليم. وهذا هشيم كان يصلي الفجر بوضوء العشاء 20 سنة. توفي رحمة الله تعالى عليه في 83 بعد 100 من الهجرة. كان الإمام أحمد رحمة الله تعالى عليه يتمتع بذاكرة خارقة، حتى عجب شيوخه من حفظه. يحفظ حديث النبي صلى الله عليه وسلم بمجرد سماعه. يقول الحافظ الفقيه الزاهد إبراهيم الحربي الذي توفي سنة 285، يقول عن الإمام أحمد بن حنبل: رأيت الإمام أحمد بن حنبل
فكأن الله جمع له علم الأولين والآخرين، رحمة الله عليه، من عنايته وحفظه وحرصه على تحصيل الحديث. ويقول أحمد بن سعيد الرازي يتحدث عن قوة حفظ الإمام أحمد بن حنبل، يقول: ما رأيت أسود الرأس، يقول: ما رأيت أسود الرأس أحفظ لحديث رسول الله ولا أعلم بفقهه ومعانيه من أحمد بن حنبل أبي عبد الله. ويقول الإمام الثقة قتيبة بن سعيد الثقفي، ثقفي بالولاء، توفي سنة 240، يقول عن الإمام أحمد: إذا رأيت الرجل يحب أحمد بن حنبل فاعلم أنه صاحب سنة، إمام أهل السنة رحمة الله تعالى عليه. ويقول أيضا: يموت أحمد وتظهر البدع، لأنهم كانوا يرون حرصه على سنة النبي صلى الله عليه وسلم، تعلمها والعمل بها، تعلمها والعمل بها. يقول الإمام الكبير والفقيه النحرير محمد ابن إدريس الشافعي رحمة الله تعالى عليه القرشي، يقول عن الإمام أحمد: خرجت من بغداد وما خلفت بها أحدا أورع ولا أنقى ولا أتقى ولا أفقه من أحمد بن حنبل. فلله در أبي عبد الله ما أعظم حظه بسنة محمد صلى الله عليه وسلم. أما علي بن المديني السعدي التميمي بالولاء، معظمهم موالي، هؤلاء العلماء معظمهم من الموالي. فيقول: والإمام علي بن المديني المتوفى سنة 234 من الهجرة، يقول عن الإمام أحمد: أعز الله الدين بالصديق يوم الردة، أعز الله الدين بالصديق يوم الردة، وأعز الله الإسلام وأعز الله الدين بالإمام أحمد يوم المحنة. ويقول الهيثم ابن جميل الفقيه الحافظ من أصحاب علم الحديث في بغداد، يقول يتحدث عن الإمام أحمد، والإمام أحمد لا يزال صغيرا، يقول: إن عاش هذا الفتى فسيكون حجة على أهل زمانه، كأنه رأى فيه نجابة وتقا وورعا وحرصا، فقال: إن عاش هذا الفتى فسيكون حجة على أهل زمانه. كان الإمام أحمد رحمة الله تعالى عليه مع أمه فقيرا، ويعمل بعض الأحيان في لقط الحبوب التي تتناثر من بعض القوافل، فتارة يأكلها وتارة يبيعها ليسد حاجته وجوعه ويتفرغ للحديث وتدوينه وسماعه. وهو صاحب المقولة الشهيرة: مع المحبرة إلى المقبرة، لا يتوانى رحمه الله، ولا يكل ولا يمل ولا يكل، يحرص على طلب العلم. يقول عن تبكيره لحضور الدرس وهو لا يزال صغيرا، يقول أنه كان يحرص على أن يقترب من شيوخه، يقول: كنت ربما أردت البكور في طلب الحديث، فتأخذ أمي بثيابي، يعني كأنها تمنعه خشية عليه أن يخرج وحده في العتمة وفي الظلام. يقول: حتى يؤذن للناس أو حتى يصبحوا، فيذهب ليسمع حديث النبي صلى الله عليه وسلم. انقطع رحمه الله إلى شيخه هشيم ابن بشير ابن أبي خازم، حتى قال الإمام أحمد: حفظت كل شيء عن هشيم، يقول: حفظت كل شيء سمعته من هشيم، حتى مات هشيم رحمة الله تعالى عليه
في السنة 83 بعد 100. ويضطر الإمام أحمد بعد أن مات شيخه إلى الخروج من بغداد في طلب حديث النبي صلى الله عليه وسلم. وكان يقول: من أراد الحديث خدمه، وخدمة الحديث طلبه. مقولة عظيمة. قال: من أراد الحديث خدمه، وخدمة الحديث طلبه. وتميز الإمام أحمد رحمة الله تعالى عليه في رحلة طلب الحديث باتساع تلك الرحلة. توسعت رحلته رحمة الله تعالى عليه، وتغرب عن وطنه وعن أهله. تنقل في العراق بين واسط والكوفة والبصرة وبغداد. خرج من بغداد بعد موت شيخه بأيام. توفي شيخه في السنة 103 في 83 بعد 100، وخرج بعدها بأيام، لم ينتظر، خرج إلى الكوفة رحمة الله تعالى عليه. وزار البصرة بعد أن بقي في الكوفة قرابة 3 سنوات. زار البصرة سنة 86 بعد 100. ولما وصل الكوفة كان على حال صعبة من الفقر، لم يكن لديه الوقت أن يشتغل في طلب الرزق، فكان نهمه وحرصه على طلب الحديث هو هدفه، أن يحظى بأكبر عدد من أحاديث النبي صلى الله عليه وسلم. لما وصل الكوفة لم يكن يجد ما يتوسد به إلا لبنة، ولكنه تلقى فيها عن 3 من كبار علماء الإسلام. تلقى عن يحيى بن آدم ابن سليمان الكوفي الأموي بالولاء، وهو فقيه محدث، توفي سنة 203 من الهجرة، وهو صاحب كتاب الخراج. وتلقى عن عبد الرحمن بن محمد المحاربي الكوفي المتوفى سنة 195 من الهجرة. وتلقى عن وكيع ابن الجراح صاحب الإمام الشافعي. تلقى عنه، ووكيع محدث كبير من علماء العراق، من علماء الإسلام، ويسمى محدث العراق، ويكنى بأبي سفيان الكوفي رحمه الله. توفي سنة 197 من الهجرة. وكان الإمام أحمد في رحلته إلى الكوفة معه صديقه الإمام يحيى بن معين. كان الإمام أحمد رحمة الله تعالى عليه في طلبه وفي تنقله لطلب العلم يحرص على طلب الحديث. أما صاحبه يحيى بن معين فكان يحرص على ويركز على علم الرجال، يركز على علم الرجال. واستفاد الإمام أحمد رحمة الله تعالى عليه من وكيع بن الجراح، استفاد فائدة عظيمة، وحفظ كتبه، وتمكن من علم شيخه الخاص. فكان وكيع يحدث أحمدا بأحاديث لا يحدثها لطلابه في الحلقة، لما يرى من حرص الإمام أحمد ومن إقباله على الحديث. تمكن من علم شيخه لمكانته الخاصة عنده. يقول أحمد: كنت أذاكر وكيعا، يقول: كنت أذاكر وكيعا بحديث الثوري، وكنت أذاكره إذا صلينا العشاء وخرج من المسجد إلى منزله فربما يعطيني عدة أحاديث. هذا الإمام أحمد يقول: ربما يعطيني عدة أحاديث لم أسمعها ولم أعرفها فأحفظها مباشرة، لقوة حفظ الإمام أحمد رحمة الله عليه. يقول: فأحفظها، ثم يجتمع الطلاب الذين شاهدوا وكيع وهو يحدث أحمد، فيجتمعون على الإمام أحمد
يقولون له أملي علينا أملي علينا، يريدون أن يسمعون ما سمعه أحمد عن وكيع أو من وكيع. وليس هذا إلا لما للإمام أحمد رحمة الله تعالى عليه من المكانة عند وكيع بن الجراح. أما عن رحلة الإمام أحمد إلى البصرة في طلب الحديث فقد انتقل إلى البصرة، وهي مدينة العلم واللغة والأدب والثقافة، وكان بها بعض الفتن والفرق والطوائف، وكان بها كبار العلماء الذين يردون على أصحاب تلك البدع. زارها الإمام أحمد رحمه، وليست بدع إنما انحرافات عقدية، فكان الإمام أحمد قد زارها 6 مرات، والزيارة الواحدة تأخذ منه 6 سنوات، يبقى في البصرة أو 6 أشهر، نعم، يبقى في الزيارة الواحدة تأخذ منه 6 أشهر. والتقى في البصرة ب3 من كبار الفقهاء والعلماء. التقى بالإمام الكبير المحدث إسماعيل ابن علية، وكان هذا الإمام ينسب إلى أمه ويكنى بأبي بشر الأسدي مولى أسد ابن خزيمة، وهو حجة ثقة حافظ، توفي سنة 193 من الهجرة. والتقى الإمام أحمد رحمة الله عليه في البصرة بعبد الرحمن ابن مهدي العنبري، ويكنى بأبي سعيد، وهو ثقة ثبت حافظ عارف بالرجال والحديث رحمة الله عليه، توفي سنة 198 من الهجرة. والتقى الإمام أحمد في البصرة بيحيى بن سعيد القطان، ويكنى بأبي سعيد، وهو إمام قدوة متقن حافظ ثقة مولى لبني تميم، وتوفي في سنة 198 من الهجرة. يقول الإمام أحمد وكأنه يتحسر أنه ما أدرك بعض الأئمة، فيقول: فاتني مالك، ثم يعزي نفسه فيقول: فأخلف الله علي بسفيان بن عيينة، وفاتني حماد بن زيد، فأخلف الله علي بإسماعيل بن علية، رحمة الله عليهم أجمعين. كان الإمام أحمد رحمة الله عليه يجل شيخه يحيى بن سعيد القطان، ويقول: لم يرى مثل يحيى القطان في علمه. وكان الإمام أحمد وهو يتنقل بين هؤلاء العلماء يحرص أن يأخذ من العلماء العباد الأتقياء، كان يركز على أولئك العلماء، فهو ينتقي من يأخذ عنهم حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم. انتقل الإمام أحمد رحمة الله تعالى عليه بعد البصرة إلى واسط، وتلقى الحديث عن عالم جليل من علمائها وهو يزيد ابن هارون. ويزيد بن هارون هذا مولى بجيلة، ويكنى بأبي خالد، وقد كان المأمون بداية الفتنة الخليفة العباسي يخاف من يزيد بن هارون أن يخالفه. أخذ عنه الإمام أحمد رحمة الله عليه، وكان ثقة متقن، توفي سنة 206 من الهجرة رحمة الله عليه. كان هذا العالم الجليل هو سبب تردد المأمون في أن يعلن بالقول بخلق القرآن، لكنه لم يفعل أيام يزيد بن هارون، لأنه يعلم بمكانة هذا العالم في قلوب الناس. وقد طلب منه أحمد العلم والحديث في بغداد وفي واسط، لأن الإمام يزيد ابن هارون كان يتنقل بين بغداد وواسط. ولقد رأى يزيد من الإمام أحمد رحمة الله تعالى عليه 5 دقائق، خلاص 5 دقائق.
وكان الإمام يزيد بن هارون يرى من الإمام أحمد رحمة الله تعالى عليه تمكنا وحرصا في طلب الحديث واجتهادا، ورأى أيضا استقامة وورعا وتقوى في الإمام أحمد، فكان يركز عليه. وكان يزيد بن هارون يجل الإمام أحمد ويستحي منه، وهو من طلابه ويأخذ عنه. يقول أحمد بن سنان الحافظ المحدث أبو جعفر الواسطي وهو من تلاميذ يزيد بن هارون: ما رأيت يزيد، اسمع، يقول: ما رأيت يزيد بن هارون لأحد أشد تعظيما منه لأحمد بن حنبل، ولا رأيته أكرم أحدا مثله، يقعده إلى جنبه، إذا دخل الإمام أحمد أقعده إلى جانبه، يوقره ولا يمازحه. وقد كان الإمام يزيد ابن هارون مع هيبته إلا أنه يمازح طلابه، لكن إذا حضر الإمام أحمد لا يمازحهم، حياء وإجلالا وهيبة من الإمام أحمد رحمة الله تعالى عليه. قد كان يرى في الإمام أحمد الجدية، وقد كان يرى فيه الورع، ويرى فيه الحفظ. وذات مرة كان يزيد يمازح بعض مستمليه، يعني الذين يملي عليهم الحديث ويكتبونه، فقد كان يمازحه فتنحنح الإمام أحمد، فشعر به يزيد ابن هارون، ضرب على جبين نفسه ثم قال: أفلا أعلمتموني أن أحمد بن حنبل هنا حتى لا أمزح. هذا من هيبة الإمام أحمد عند شيخه يزيد بن هارون رحمة الله عليهم أجمعين. ثم وإن كان الحديث عن الإمام أحمد لا يكفيه وقت قصير، لكن حتى لا أطيل، ولعل الله أن يهيئ جلسات وجلسات نتحدث فيها عن صبر هذا العالم وهذا الإمام، وعن جلده في طلب العلم، وعن تحديثه، وعن صبره في أيام المحنة وثباته. خرج من العراق إلى بلاد الحجاز، كان يتنقل داخل العراق، ثم الآن بدأ في رحلته خارج العراق. خرج من العراق رحمة الله عليه وتوجه إلى بيت الله الحرام، أتى مكة يريد الحج ويريد أن يسمع من علماء الحجاز. وقد حج رحمة الله تعالى عليه 5 حجج، حج 3 منها وهو راجلا، وحجتين وهو راكب. وكان شديد الفقر حتى في رحلاته وأسفاره، حتى وهو يعني يقطع المفازات والمسافات الطويلة ومن بلاد إلى بلاد، إلا أنه كان يعاني من قلة ذات اليد، بل الفقر المدقع. ومع هذا العدم إلا أنه كان عزيز نفس. هذا الشيباني الإمام أحمد رحمة الله عليه كان عزيز نفس، لا يقبل من أحد أي عطاء أو قرض، حتى لما كان بمكة سرقت ثيابه ولا يملك غيرها. وقد كان يحضر مجلس سفيان بن عيينة، فافتقده أصحاب المجلس فسألوا عنه وذهبوا إلى حيث يقيم، فلما أتوا استقبلهم وكان عليه خلقان، يعني الثياب المقطعة الرثة، فقالوا: يا أحمد ما هذه الحال؟ فقال: سرقت ثيابي. وذلك أنه غسلها ثم إنه علقها فسرقها أحدهم وليس معه غيرها، فعرضوا عليه المال. لما علموا بقصته عرضوا عليه المال حتى يشتري له ثيابا، فرفض، فقالوا: قرضا، فأبى، فقالوا له: صلة، يعني هدية، فامتنع ولم يقبل. كان فقيرا عزيز النفس رحمة الله عليه.
فلجأوا إلى عرض عليه من أتى إليه في مكان إقامته بمكة، قال أن تكتب قال عرض عليه أن يكتب له بأجر، وأعطاه دينار أن يكتب للإمام أحمد بأجر، أو الإمام أحمد يكتب له بأجر، فأعطاه دينار، فرفض الدينار، وإنما قبل أن يكتب له مقابل أن يشتري له ثوبا. أكتب لك مقابل أن تشتري لي ثوبا لأخرج به إلى الناس. واشترى له ثوبا، ثم استمر في طلب الحديث رحمة الله تعالى عليه عند سفيان بن عيينة، وقد التقى في مكة بالإمام الشافعي رحمه الله، وقد عرف من الإمام الشافعي، تعلم من الإمام الشافعي علم الاستنباط، ويقال أنه قد لقيه ببغداد وأخذ عنه، فقد كان الإمام أحمد مرجعا في الحديث رغم صغر سنه. وقد عرف الإمام أحمد للشافعي علمه وفقهه ومكانته قبل معرفة الناس للشافعي، وكان يذهل الإمام أحمد لما يرى من فقه الإمام الشافعي واستنباطه واستدلاله. وكان الشافعي رحمة الله تعالى عليه يقول للإمام أحمد: يا أبا عبد الله أنتم أعلم بالأخبار الصحاح منا. الشافعي يقول للإمام أحمد: أنتم يا أبا عبد الله أعلم بالأخبار الصحاح منا، فإذا كان خبر صحيح فأعلمني حتى أذهب إليه. فقد كان الإمام أحمد يجلس إلى الشافعي وتعلم منه الفقه والاستنباط والاستدلال من النصوص التي جعلته يلازمه. حقيقة أني أجد أنه لا بد أن أتوقف، وإلا فإن للإمام أحمد رحمة الله عليه رحلة إلى اليمن قد استفاد منها أيما فائدة، وسمع من أبي بكر نافع الصنعاني ولازمه قرابة 2 إلا شهرا، ثم رجع إلى الحجاز، وقد رحل الإمام الشافعي إلى مصر، ومات سفيان ابن عيينة رحمة الله تعالى عليه، فسمع من علماء الحجاز، ثم إنه رجع رحمة الله تعالى عليه إلى بغداد، ولم يبدأ التحديث بحديث النبي صلى الله عليه وسلم إلا وقد بلغ 40 سنة. انظر إلى اتباعه واقتدائه وتأسيه بالنبي صلى الله عليه وسلم، حتى في تبليغه وحتى في التحديث عن النبي صلى الله عليه وسلم. وكان الناس يشرئبون يريدون أن يسمعون من أبي عبد الله، يسمعون الحديث لعلمهم باجتهاده ولعلمهم أنه سمع من كبار العلماء في البلدان، ولم يبدأ التحديث إلا وقد بلغ 40 سنة. فلما سئل في ذلك قال: بعث رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو في 40 سنة. فرحمة الله تعالى على أبي عبد الله، وجزاه عن أمة محمد صلى الله عليه وسلم خير الجزاء، فلولا موقفه يوم المحنة وقد ابتلي بالضراء فصبر. ابتلي في عهد المأمون، وابتلي في عهد المعتصم، وابتلي في عهد الواثق، ابتلي بالضراء وضرب وحبس رحمة الله تعالى عليه، وعذب 28 شهرا، ثم عاد إلى بيته. ولما أتى الخليفة العباسي المتوكل أكرم الإمام أحمد وقربه وطلبه أن يكون مؤدبا لولده المعز، لكن الإمام أحمد رفض رحمة الله تعالى عليه، وتعب من هذا الرفض تعبا شديدا، لكنه صبر. ابتلي في الضراء فصبر، وابتلي في السراء فصبر، ومات رحمة الله تعالى عليه. مات وهو وعمره رحمة الله تعالى عليه 77 سنة، وقد أبلى بلاء حسنا
في تلقي وتبليغ حديث النبي صلى الله عليه وسلم، ويقال أنه حضر في جنازته أو في تغسيله 100 من بني هاشم من بيت النبوة يغسلون الإمام أحمد رحمة الله عليه، وحضر جنازته 1000 كلهم يشيعون جنازة الإمام أحمد رحمة الله تعالى عليه. كان يقول ابنه عبد الله، وهو الذي أخذ عن أبيه، هو وأخوه صالح الذي يكبره، لكن الإمام أحمد عرف بأبي عبد الله حتى قبل أن يأتي أو قبل أن يتزوج. فكان يقول أن والده الإمام أحمد يقول بيننا وبين أهل البدع يوم الجنائز، فشيعه خلق كثير رحمة الله تعالى عليه، وجمعنا به في دار كرامته ومستقر رحمته. قد قلت ما فيه الكفاية، وأسأل الله أن ينفعنا بما قيل، وأن يجعلنا من المعظمين لسنة نبينا صلى الله عليه وسلم، وأن يجعلنا من عباد الله الصالحين. اللهم يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام، تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر لنا إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم يا رب أسكننا فسيح جنتك، والنار نجنا منها برحمتك، واغفر لنا ما كان من ذنوبنا، وزين الإيمان في قلوبنا، وسعي نجعل صالحا صوابا، أجره يا رباه أن يشاب بشهوة أو شرك أو إعجاب، وتب علينا أحسن المتاب، ونسأل الله القبول والرضا والختم بالحسنى إذا العمر انقضى. ثم صلاة الله مع سلامه على النبي وآله وصحبه وحزبه وكل مؤمن به، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.